السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من الوصفات الناجحة والمجربة. علاج ضيق التنفس، آلام الرأس، الحمى، سيلان الأنف والكحة الشديدة، السعال، بالإضافة إلى رفع المناعة بطريقة صحية ومذهلة. وصفة ينصح بها العديد من الخبراء، صحية وممتازة. فقط وكالعادة أحبتي لا تنسوا وضع لايك للفيديو ومشاركة الوصفة مع كل من هو في حاجة إليها بإذن الله. كالعادة لا تنسوا الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا لليوم أحبتي من الوصفات الصحية جدا والمفيدة، خصوصا في رفع المناعة، مقاومة الإصابة بالعدوى سواء بالكحة، بالسعال، كما وأنها تعمل على تنظيف الجهاز التنفسي والشعب الهوائية بطريقة صحية وآمنة، بالإضافة إلى أنها تعمل على تخليصكم من آلام الرأس والحمى المرافقة لسيلان الأنف، السعال، الكحة، ونزلات البرد. والآن أحبتي سوف نمر إلى طريقة التحضير. دائما نحتاج إلى وعاء يوضع فوق النار، ثم نمر إلى المكون الأول وهو أوراق الزعتر. ولا يخفاكم مدى المنافع التي يحتوي عليها الزعتر، خصوصا في مقاومة ورفع المناعة للصغار والكبار، للنساء والرجال، فمفعوله رائع جدا مكون من أجل تحضير هذا المشروب الصحي أو هذا العلاج والأمعاء. يسهل عملية الهضم، ينشط الدورة الدموية، ويقاوم الإصابة بالعديد من الأمراض المعدية. نحتاج فقط إلى ملعقة كبيرة ممتلئة من أوراق الزعتر. سوف أقوم أحبتي بغسلها جيدا بالماء البارد من 2 إلى 3 مرات من أجل التخلص من الغبار والشوائب الملتصقة بها. دائما بالطريقة الصحيحة أشارك معكم أحبتي وصفات ناجحة مجربة ومضمونة وبشهادة كل من قام بتجربتها. فقط وكالعادة ما عليكم إلا القيام بمشاركتها مع كل من هو مريض، ولكم كامل الأجر والثواب بإذن الله. كما تشاهدون أحبتي قمت بإضافة الماء وسوف أقوم بغسلها جيدا. بعد ذلك سوف نمر إلى إضافة المكون الثاني والمعجزة في رفع المناعة وتخليصكم من جميع نزلات البرد، الكحة، السعال، كما وأنه يعمل على طرد البلغم، بالإضافة إلى الفوائد الصحية الأخرى في تنظيف الفم، العناية بالأسنان، الرائحة الكريهة، يسهل عملية الهضم، ويخلصكم كذلك من الإمساك. قمت هنا أحبتي بإضافة حوالي 3 نجمات من نجمة الأرض أو اليانسون أو البياضينة. بعد ذلك أقوم بإضافة حوالي كأس كبير من الماء، حوالي نصف لتر، ثم سوف نقوم بوضعهم على نار هادئة حتى يصل إلى مرحلة الغليان. دائما ومن الضروري القيام بوضع غطاء من أجل الاحتفاظ بجميع المنافع، البخار وكذلك الزيوت الطيارة النافعة جدا للصحة بصفة عامة. وبمجرد أن يصل إلى مرحلة الغليان نقوم بإزالته من فوق النار، ثم تركه حتى يصبح بارد. أنا هنا سوف أقوم باستعماله وهو دافئ، دائما مع القيام بتصفية المكونات. كما بإمكانكم تحضير الوصفة بطريقة أخرى، وهي القيام بنقع كل من الباديان والزعتر في الماء الساخن لدرجة الغليان، ووضعها في قنينة وتركها مدة ليلة كاملة، وفي الصباح نقوم بأحبتي بشربها بالطريقة التي سوف أعطيكم. أما بالنسبة لطريقة اليوم فهي طريقة سهلة جدا وعملية وسريعة التحضير، كما وأن لهم نفس المفعول. بعد القيام بتصفية المحلول أو هذا المشروب الصحي سوف نمر أحبتي إلى إضافة المكون الأخير في هذه الوصفة. وكالعادة فأنا متأكدة أحبتي أن كل من سيجرب الوصفة سوف يشكرني عليها بإذن الله.
والآن أحبتي سوف نمر إلى إضافة المكون الأخير وهو الليمون، ولا يخفاكم مدى المنافع التي يحتوي عليها الليمون، خصوصا في رفع المناعة وعلاج العديد من الأمراض المعدية سواء نزلات البرد، الكحة، السعال، فهو غني بالفيتامين سي المحارب للفيروسات. نقوم أحبتي دائما بدلك الليمون من أجل تسهيل استخراج العصير، ثم القيام بعصرها في الكأس حوالي 3 ملاعق كبيرة من عصير الليمون، وتصبح الوصفة جاهزة للاستعمال. كالعادة بإمكانكم إضافة ملعقة من العسل، كما بإمكانكم استعمال الوصفة كما أعطيها لكم. بالنسبة للوقت المناسب حاولوا ما أمكن القيام بشرب الوصفة بعد الإفطار. بعد الإفطار نقوم أحبتي بشرب كأس بهذا الحجم، وحاولوا ما أمكن ارتداء ملابس ساخنة وتجنب التعرض للبرودة الشديدة أو الحرارة المرتفعة. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم. كالعادة لا تنسوا وضع اللايك للفيديو. إلى اللقاء.